السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، ان شاء الله كل عام نتوما بخير. مرحبا بكم معايا في هاد la vidéo جديدة وفي قناتكم Cuisine كاهنه ديزاد. اليوم حبيت نتقاسم معكم يا البنات هاد الحلوة اقتصادية نوعا ما، يعني صراحة شفتها عند بزاف بنات عجبتني، ولكن زدت فيها بعض الاضافات ان شاء الله تعجبكم. انا شخصيا عجبتني. C'est un gâteau sec، حلوة جافة ولكن باضافات هكايا قليله، جات vraiment مرمله وهشيشه، تذوب في الفم، بنينه بنينه بزاف بزاف. نتمنى تعجبكم هاد الطريقة. كما راكم تشوفوا هنا قسمت لكم الحبة، يعني خرجت مرمله ما شاء الله. تفضلوا معايا نشوفوا واش نسحقوا في هاد الوصفة. هنا انا استعملت 250 غرام margarine فلوريال. كما على بالكم انا حلوياتي كامل نستعملهم presque ب margarine فلوريال، تعجبني parce que ما فيهاش الماء. زدت لها ربع مغارف ماكله تاع سكر ناعم، sucre glacé. البنات تعمروهم bien bombés هذوك les cuillères، و bien sûr نغربلوهم، كل حاجة ناشفة نغربلوها. زدت لها قرصة تاع الملح، حوالي ملعقة صغيرة تاع قهوة فانيليا، عطر الفانيليا، زوج حبات بيض ما يكونوش باردين. نخلط كامل هذا الخليط حتى يتجانس ولا يولينا ابيض، شغل يولي crémeux شوية، باش نكملوا بقية المقادير. هنا ذوبت وحده بريما شوكولا، palette تاع شوكولا تاع 90 غرام، ذوبتها ضفتها لداخل، وزوج مغارف ماكله تاع السيله. هادو هما زوج اضافات اللي ضفتهم انايا، يعني صراحة غيروا الذوق. وكاس noix de coco محمص. هنا البنات اختياري، هاد الكاس تاع المكسرات اختياري. انا كنت درت تشارك المسكر، قعد لي شوية جوز وشوية لوز، درتهم. كيما تقدروا ديروا كاوكاو محمص، كيما تقدروا تستغناو عليهم كامل، ديروا فقط noix de coco. الوصفة الاصلية فيها غير noix de coco محمص. وزدت معاهم زوج مغارف ماكله تاع الكاكاو، ننصحكم كاكاو دادا يعني ما شاء الله. وربع مغارف ماكله bien bombés تاع la maïzena، النشا دقيق الذرة. نخلطو كامل، نزيدو ندخلو كامل هاد المكونات حتى نتحصلوا على الشغل لي pardon شغل c'est une mousse، تطلع شغل موس. هنا نسحقوا في هاد الوصفة زوج كيسان فرينه. انا الكاس اللي استعملته يا البنات 220 مليلتر، يعني هاد le pot تاعي يدي ميكيه تاع كاس 220 مليلتر. استعملت زوج، درت واحد ونص، من بعد زدت نص الاخر مع وحده خميره نواره. وماذا بكم ما تعجنوهاش، لموها برك بصبعتيكم حتى تتلم معاكم. كما راكم تشوفوا تحصلنا على عجينه يعني طرية، واحد الريحة تخرج منها ما شاء الله، مع خليط تاع noix de coco المحمص والمكسرات هادوك. هنا البنات تحبوا توزنوهم حوالي 25 غرام ولا 30 غرام، وزنوهم. تحبوا ديروا عينكم ميزانكم، ديروا عينكم ميزانكم. المهم يعني هاد الوصفة ما شاء الله ب 250 غرام مارغرين تعطي لكم 40 حبه، 40 حبه تاع هاد الحلوة. ديروها des boules هكا كرات، شكلوها bien، وندخلوها في ال four على درجه 160 درجه pas plus، وديروها في الوسط، خلوها تطيب بغرضها وخلوها تبرد. هنا شديت شوية noix de coco، حمصتو حتى يولي doré، ماشي يعني حمر حمر، doré برك، وهو سخون نزيدوا له شوكولا غبرة. ما عندكم الشوكولا غبرة يا البنات تاع الحليب، ديروا كاكا ولكن حلو ماشي مر. زدت لها، تقعدوا تزيدوا لها هكايا. انا كيما انايا دات لي 3 مغارف ونص، ولكن هو سخون. noix de coco لازم يكون سخون كي ديروا هادية حتى نتحصلوا على هذا اللون. يعني اللون تاع قذيفه. هنا شديت طابليطه تاع شوكولا المرجان بالحليب بذوق البندق، يعني ما شاء الله المرجان راهي داير، pardon الوجدان ماشي المرجان، الوجدان دايرة حاله، يعني ما شاء الله. زدت لها حوالي مغرفه ماكله تاع الزيت، تحلوها يعني على حمام مائي، دوبوها bien و même temps تدخلوا فيها كامل هذيك الزيت. هذه هي طريقتي في تذويب شوكولا الوجدان، يعني نفس الطريقة الجميع يستعملها. هنا هاي لك الحلوة تاعي بعد ما طابت، ما تخافوهاش تجي مشقة، هي اصلا الوصفة لازم تجي هكا مشقة باش ما تخرجش مقلزه لداخل، و même تدخل لها شوية شوكولا لداخل كي نغطسوها في الشوكولا، تدخل لها لداخل باش تجيكم مرمله كي تذوقوها. هنا واش ندير، نبداو نغطسو في هذيك الشوكولا، pardon في هذيك الحبة تاع الحلوة، ما نديروهاش كامل لداخل، نشدوها يعني من تحت، ندخلو برك الوجه تاعها لداخل، نغطسوه directement، نقطروها 2 دقائق، يعني 1 minute 2 minutes هكايا، نقطروها برك، نديروها directement في هذيك la noix de coco. يعني الصورة راهي توضح بلا ما نكثر عليكم قوة الهضرة، ولكن هاد الحلوة ما شاء الله صراحة انا عجبتني شخصيا، نتمنى تجربوها وتعجبكم. اقتصادية نوعا ما، يعني ما فيهاش بزاف بزاف des ingrédients. كما قلت لكم هذاك الكاس تاع المكسرات اختياري، تحبوا تضيفوه تحبوا تنقصوه. الوصفة الاصلية فيها غير noix de coco. هنا بعد ما كملنا غلفنا كامل هذيك الحلوة تاعنا، الشوكولا اللي قعدت درتها في هذه القرعة، يعني تساعدني كي تقبوها يعني رقيقه، تشدوها هكا ديروا des traits. La décoration يعني اختياري، تحبوا تخلوها هكا كيما راهي، تحبوا تزيدوا لها كيما درت لها انا شوكولا من الفوق وزدت ديكوريتها بواش عندي، يعني التزيين اختياري. انا كان قعد لي شوية يعني ورد مجفف، درته له هكا، كانت عندي la feuille d'or يعني الورقة الذهبية، زدت ديكوريتها. Sinon التزيين اختياري، كل وحده تزين بواش قعدت لها في دارها ولا واش قدرت تشري. انا زينت بواش عندي في الدار، ما شريتش، كان عندي هاد الورد كيما راكم تشوفوا، يعني زاد لها كيما نقولوا حله. خرجت الحلوة ما شاء الله كيما راكم تشوفوها. نتمنى تعجبكم الطريقة والوصفه وتجربوها وتنال اعجابكم. هنا لحقت la fin تاع la vidéo، نتمنى تعجبكم طريقتي وتخلوا لي في التعليقات وتدعموني بال like والاشتراك وال partage يا البنات. انا نقول لكم خليكم هنايا ونتلاقى فيديو جديد ان شاء الله. سلام.